ما كاش حاجة واحدة اخرى اللي راكي رايحة ديريها وتلكي بها العشاك من غير هاد الوصفة. تعرفوا كي تجي بنينه كالعسل، ال plat رايح يكمل في دقيقته. هنايا شوف الحية ما فيها ولا لحومات لا شحومات، تجيبي غير واحد حبه تاع بطاطا هكا 6، تقطعيهم دوار دوار دويره، ديريها شوية رقيقه مع حبه بصل تقطعيها شلك شلك نقولوا حنا هكاك بالطول، وتحطيها مع البطاطا. وتجيبي كاش هنا غرفيه ولا قوطي ولا طاسه ولا المهم ديري فيه مغرف طوماطيش تاع قوطي، مغرف تاع عسل، 3 سنات تاع الثوم، ملح والحرور، ورشه خفيفة تاع القرفه، وفتته تاع الكركم، باكية جامبو الا كانت عندك، وديري واحد 3 مغارف تاع زيت وربع كاس تاع ماء باش تخفي تتبيله. تروحي تقيسي ديك التتبيله فوق هذيك البطاطا وتشلي الغرفيه تاعك بكاس تاع ماء. المهم ديك البطاطا نقولوا حنا تبليها غاية الغايه، تدفيها كيما هكا في ال plat، تزيدي عليها هذاك الماء اللي راه في الغرفيه هيا، وتغطي بكاغط الومنيوم، وتكوني شاعل الكوشة تاعك تحمى، وتدخلي ال plat. ذاك ال plat انا دالي عليه واحد النص ساعة تاع طياب. البطاطا بالخف طابت، لي انت تشد لك ديك 30 ولا المهم عسي بطاطاك وصاي. هيا وتجيبي غرفيه واحدة اخرى هنايا، كي طيب البطاطا وكاع تجيبي غرفيه فيكسي ليها شي حبات بيض، ديري ملح وحرور وفتاته تاع المعدنوس، قطعيها هكا بخدمي، دربيهم وفرغيهم فوق البطاطا. انا سترابيت عليهم فتاته تاع الفرماج، لا عندك ديري، لا ما عندكش تنجمي ما ديريش، ماشي مشروط. المهم تجيك كيما هكا وتجيك بنينه كالعسل، تسلكي بها عشاك. هي المهم تجي بنينه، زعما ماشي غير سلاك سلاك وبنه، تزيدي معاها غير طبسي سلاطه وانت قضيتي الصالحة.